انت اصلا ديال الزواج ماشي ديال التصاحب. والله العظيم لا باغي شي بنت الناس فين دار شي عروبيه تلخلي الدار تما ما تلقى فين تهرب وطيب وتعجن. ما تلقاش فيك. والله طيب وتعجن. ودابا الدار اللي غنبني في العروبية حتى الموقع زوين، عندها باب من هنا وباب من هنا، الا جاو gendarmes من هنا غنهرب من هنا، فهمتي؟ شي بنت الناس ما فيك تفهم لا تيك توك، ما كتعرفني انا كراجلها، وكطيبي الخبز، كديري اليوم كتكوته، كديري اليوم طاجين، ما تعرفنيش في هادشي، ونبقى خدام وباش نسد لي البيت ما تدخلش، نسد البيت ما تدخلش. الكوري. الهمشه. شنو هي؟ قولي لي، الهمشه هي واحد الحكة كيدير الدجاج. والله الا قولي لي اش اخبارك انت بعدا، فين شاده؟ والله تندير 07 نعطيها لك انت، ما باغي 06، حنا معاك انت 07. المهم انت يعني عرفتي شحال غتغيري ديال الدريات. راني فكري اليوم راه ما تنعش. ناري ناري ناري، واحد نسرين الراضي اليوم راه كارثه. راه عرفتي تي طلعتي اليوم، كي طلعتي كي احلام المهرجان الرياض، والله العظيم تطلعتي كتهبلي والله. وقولي لي انا من اول نظره كي جيتي كنت خايب، دابا كيفاش كتشوفيني كانسان؟ بغيتي تحسني ليا حسني ليا، انت بحال مرت حليوه، فهمتي؟ بغيتي شي حاجة بانت لك خايبة. انت تقرا الافكار. لا، اللي بغيتي ديري فيا ديري فيا في الحسانه، اما شي حاجة اخرى لزمي حدود. الله يعلم. لا لا لا، غادا معايا راه غنلبس مزيان، نلبس الجاكيطه ديال الجين، وانت مرة مرة بقيت تقادي ليا زعما راه ما نفوتوش، فهمتي؟ صافي بحال انطونيو. دابا هيمتاش ما شفتي تحت الراجل بحتي ليا هيمتاش. غادي ندير لك سلسلة. الطوموبيله والروايد، وفهمتي الروايد منفوخين، وغندخلوا حتى المنصات. صاحبي راسك غادا تدخلي تاع ال terrain ديال بني ملال الشوك، وترى غتدخلي ضو والبوليس حامينا من ديال هنا. القراعي. ولا مسك شي واحد، بغيت لا مسك شي واحد الله يلقى ليا. حقا اجي نقول لك، تشد فينا الكاميرا ديال دونور مع الرياضية ضروري تشد فينا، غنديروا لهم بحال اليورو، غندير لك هكا، فهمتي؟ بحال اليورو، بحال داكشي ديال اليورو، بحال داكشي ديال ديك الهبال ديال انايا طالياني، ما عندكم ما تصوروا من عندي، فهمتي؟ غتشدنا الكاميرا بي اس يقول الشوالي اش هذا، اش هذا يا مخرج، اش هذا؟ والله الا راكي تبارك الله عليك، وارتاحيت معاك اليوم ونسيت كلشي والله العظيم. شاف ديال ال sécurité ديال السبيطارات في المغرب كامل، قال لي راه اميمة قالت لك غندير لك سلسلة زعما بحال الكلب، انا قلت لي لا، راه قالت لي غندير لك سلسلة زعما باش ما تديك ليا حتى دريه، انت اش قصدتي؟ شوف صافي والله. أميمة. والله الا شوف وحق الله الا تقلقت منك اقسم بالله، هما تقول لي انا قلت لك عاوتاني عاوتاني هما. عاوتاني. واش انا دابا عاوتاني. نقول لك انت كلب؟ علاش نقول لك كلب؟ واش انت مسطى ولا مالك؟ من الصباح ولا تنهضر ما معاك فهمتيش. وكنضحك انا وياك وتجي تقول لي. دابا الدري صاحبي خدام في سبيطار الحماق صونا ليا قال لي راه هذيك الكلمة ديال دير لك سلسلة قصدت لك بها زعما انت كلب، ماشي انت قلتي كلب، غير قصد هو. وقلت لي زعما انت قصدتي زعما. وداك الشيء قلت لك انا غندير لك السلسلة ما تهضر مع حتى وحده زعما. وصلنا تل ده انا ده انا. شوفي حقا واحد اللعبة غنديرها، مني غادي نكونوا في مازاكان غنكون السويد ديالي انا هنا وانت هنا، غيجيك البرد غنعطيك الجاكيطه ديالي. ولكن بحال اجي نقول الفيلم ديال احمد ولكن ساكي أجي نقول ديال لك، جعلتيني بلاتي، مجرم. راه عرفتك.